يا رب يجعل يومكم مليان خير وسعادة. معاكم هناء من مطبخي لبيوتكم. هنعمل وصفة سهلة ولذيذة وتفتح النفس وتفرح القلب. عندنا هنا بقى صينية بطاطس بالفراخ حلوة قوي. بنعملها بقى، بنفتح الفرخة كده هو من الظهر وكده هو، بنحط الفراخ على البطاطس وما بتحطش اي دهون. بصراحة هي مش محتاجة نحط لها اي دهون، عشان كفاية الدهون اللي بتنزل من الفراخ. بصوا الفراخ مستوية ازاي والبطاطس مستوية، ريحتها بتبقى حلوة قوي، مالية البيت ريحة كده جميلة. ان شاء الله تجربوها وتقولي لي رأيكم ايه. عندنا بقى كمية البطاطس اللي احنا عايزينها. اهم حاجة كده قشرنا البطاطس وقشرنا البصل والطماطم هي مضروبة. اهم حاجة انا هوريكم، لازم تقطعوا البطاطس كده محملة شوية عشان ما تتهريش وتاخد سوى الفرخة. بصوا زي ما انا بوريكم كده، البطاطس تكون عريضة شوية. هنقطع بقى البطاطس اللي عندنا كده ونضرب البصل ونعمل بقى تتبيلة حلوة قوي بتخلي طعم الفراخ والبطاطس في منتهى الروعة، والريحة تبقى مالية الدنيا كلها. جربوا بقى الطريقة كده، البطاطس مع الفراخ في منتهى الجمال، ووصفة سهلة وكله في صينية واحدة. ما بيحتاجش نعمل ده لوحده وده لوحده، لا كله على بعضه كده بيبقى زي الفل. تعملوا جنبها حبة رز بالشعرية، حبة رز بيض كده، بتبقى جميلة جدا. هنا بصوا فتحت الفرخة هي زي ما انا بوريكم من الظهر. بصوا اهي، بصوا بوريها لكم. ونشفتها طبعا، اهم حاجة تغسلوها حلو وتنشفوها. وعندنا هنا بقى الصينية هنحط فيها البصلتين اللي احنا ضربناهم دلوقتي. ادي البصلتين اهو هنحطهم، وبعد كده بقى هنتبلهم بحبة بهارات حلوة كده اهوت، بتدي بقى ريحة للفرخة حلو والبطاطس وبتدي طعم حلو قوي. عندنا بقى هنا اهوت نص معلقة كبيرة ملح، وعندنا ورقتين لوري، وده فلفل اسود، معلقة فلفل اسود. هنحط بقى برضو زي نص معلقة كده بابريكا مدخنة، بتدي ريحة حلوة قوي. وعندنا هنا معلقة بهارات 7. بهارات ال7 حلوة قوي، بتمشي مع الفراخ ومع الخضار وبتمشي مع كل حاجة بصراحة. هنا بقى عندنا معلقتين توم كده هو، او نص معلقة كبيرة توم، او فصين توم اللي عنده فصوص، 3 فصوص كده توم. ونعصر بقى ليمونه، انا بحب اعصر بقى مع الفراخ كده هوت والبطاطس ليمونه، بتخلي طعم الفراخ حلو قوي، والبطاطس برضو بحب اعصر معاها ليمونه كده. جربوا بس انتوا الطريقه دي. اهم حاجه بقى ندعك كل ده. انا عملت كده بالمعلقه قلبتهم، لكن لا، هنستعمل ايدينا بقى عشان ندعك الفرخة. واهم حاجة البصلة بالبهارات دي لازم تدعك كده هو، وندعك بقى الفرخة من كل اتجاه، وندخل بقى فيها التتبيلة دهيت. ويا ريت بقى يبقى عندكم وقت تسيبوها شوية. بصوا انا اهو هتبل الفرخة بقى من كل حتة وتحت الجلد بقى. البصلة بالبهارات بتنكه الفرخة وتخليها جميلة جدا، وتضيع اي ريحة زفورة. هنركنها بقى كده هوت. بصوا انا بوريكم ان انا بحط في كل حتة، لازم تتبلوها حتى كده تحت الجلد كده. تدخلوا بصل بالبهارات دهية، هتخليلكوا طعم الفراخ حلوة قوي، وتدعكوها كده هو. بصوا زي ما انا بوريكم. وبعد كده هو تروحوا شايلينها وحطينها في الطبق على جنب. نلم بقى بقية البصل اللي عندنا ونحط بقى عليه البطاطس. انا رحت اغسل ايدي، وبعد كده نروح حط بقى البطاطس، نقلبها برضو مع البصل بقى والبهارات دهية. وبعد كده هنحط عليها بقى الفرخة. طريقة سهلة وما بتحتاجش وقت ولا اي حاجة. اي حد مستعجل كده يروح مخرط بطاطستين 3 ويحط عليها الفرخة. ممكن تحطوا عليها بانيه، وهو يبقى تغيير وما يبقاش الاكل عندنا تقليدي. ادينا هو بقول لكم، بقول على الطرق كده جديدة. بصوا
اهم حاجة يعني تخلوا البطاطس كده تندمج مع البصل وتدعكوهم مع بعض حلوة قوي. ده برضو البصل والبهارات دي بتنكه طعم البطاطس. بعد كده هوت بعد ما قلبنا البصل مع البطاطس هنحط بقى الفرخة كده هوت، نشيلها بالراحة عشان التتبيلة بتاعتها ما تقعش. نحطها بقى كده هو، بصوا، ونحاول نخلي تتبيلتها عليها، ودي الرقبة مش هنرميها، هنحطها برضو. ونحط بقى بقية التتبيلة كده هو، ونحط بقى بعد كده هوت اهي، بصوا بوريها لكم اهي. ونحط بعد كده هوت نغسل ايدينا، ونحط بعد كده هوت الطماطم بقى فوق الوش وحبة مية. ادي الفرخة اهي زي الفل. وادي الطماطم، طبعا الطماطم مضروبة في الخلاط او في الكبة. بصوا نحطها بقى من فوق الوش كده وحبة مية وكده تمام، ونقفل عليهم بالورق الفويل. الدنيا زي الفل. طبعا الطماطم عشان انا كنت مفرزوها. بصوا لازم تمسحوا الصينية حلو عشان ما تحرقش، البصل ده ما يتحرقش. بصوا المنظر جميل ازاي. جربوا الطريقة دي والله هتعجبكم هو قوي. نحط بقى بعد كده هو حبة مية، نفس الطبق اللي كان فيه الطماطم كده، نحط حبة مية. بصوا زي نص كوباية كده هو، لان البصل انا حاطه بصلتين كبار فهينزلوا المية بتاعتهم. وبعد كده نقفل عليها بورق الفويل وندخلها بقى ايه الفرن، ونحمر طبعا وشها في الاخر. هوريكم اهوت بعد ما خلصت. بصوا بقى لونها، يعني بصوا جميلة ازاي. بصوا شكلها حلو وكل حاجة مستوية. البطاطس مستوية ما تهرتش زي ما انا قلت لكم، عشان قطعناها محملة شوية. ودي هي بص محمرة برضو، لان فتحنا في اخر 10 دقايق الشوية. ودي الفرخة هي بوريلكم ان هي الفرخة مستوية. كل ده ما اخدتش يمكن ساعة الا ربع او حاجة، وحمرنا بالتحمير بكله. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك والشير والاشتراك في القناة. مع السلامة.